السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أصدقائي وزملائي الأعزاء. أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة هاخدكم معايا في فيديو جديد، تمرين عملي. تمام. موجة النمل الأبيض في بيت قائم. كويس. هنعرف في الفيديو معلومات كتير جدا عن النمل الأبيض لما يكون ساكن داخل البيت. تمام. وهنعرف إن بيبقى فيه عندنا معلومات مغلوطة، وإزاي نعرف الصح من الغلط. تابعوني في الفيديو علشان نعرف معلومات عن النمل الأبيض داخل البيت. يا ريت اللي بيشوف الفيديو لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس. تمام. ويا ريت تشارك الرابط مع الغير عشان الفائدة تزيد. نكمل ونشوف أصدقائي. دلوقتي احنا لما نخش البيت أول حاجة احنا بنشوف تحت. طبعا النمل لما بيبدأ من تحت. تمام. بنتابع أي أثر ونشوف في حاجة موجودة، في أي علامة على الجدران موجودة بتعرفني إن النمل موجود، لأنه النمل لما بيبقى موجود بيسيب علامة على الجدران بتعرفني إن هو موجود نمل أبيض. علشان برضو في كتير منا بيبقى عنده لبس ما بين النمل الأبيض وما بين سوس الخشب، خصوصا لما النمل يخش في الجدار ويخترق الدواليب الخشب اللي عندي. تمام. فلما بشوف الإصابة على الخشب بعرف انه نمل ابيض او بعرف انه سوس خشب، فبيبقى عندي لبس في الموضوع ده. ازاي افرق ما بين الاتنين هنعرف النهارده مع بعض في الفيديو ده. بنفرق ازاي. تمام. هنبدأ ماشيين، مفيش حاجة. ماشي. مفيش، مع ان العميل بيشتكي. نطلع كده، هو ده. دي العلامة بتاعت النمل الأبيض اللي موجودة وبتعرفنا إن هو موجود. تمام. عاوز أعرفكم حاجة بس مبدئيا، النمل الأبيض ده والعياذ بالله زي السرطان عند الإنسان. السرطان بيبقى في جسم الإنسان خامل وبينشط بعدين، هو في الجسم عموما لكنه خامل. كويس. تمام. بمعنى إن أنا ممكن أكون جاي النهارده او امبارح جيت وامنت نفس المكان امنت الارض، وانا متاكد كويس جدا ان انا امنت الارض ده ما يدور. ماشي. وفاجئ بعد فتره زمنيه ان في اصابه في نفس المكان اللي انت اشتغلت فيه. ده مش تقصير منك، لا، ده بيبقى خامل ونشط بعدين، عشان كمان الارتفاع عالي، وانت لما جيت اشتغلت تحت في الواطي، فتعرف ان على طول ده نشط. كان خامل ونشط. ده الدريل اللي احنا بنشوفينه قدامنا اللي بنشتغل بيه، وبيبقى البنطة 30 سنتي. كويس. بنزل بعمق 30 سنتي تحت في الارض وابدأ اشتغل واتعامل. بلاقي ايه او بكتشف ايه بعد كده؟ ان السرب بيقل، اللي موجود داخل الجدار بيقل. بعد فترة زمنية باجي بلاقي العلامة اللي موجودة على الحيطة دي اختفت. ده دليل ان الإصابة نفسها بتختفي من الأرض تحت. كويس. أنا لما باجي أشتغل ببدأ زي ما احنا شايفين الدرج اللي معايا 30 سنتي، ببدأ أفحر في الأرض 30 سنتي تحت، بعد كده أحط المبيد. نيجي بقى لنقطة المبيد، عشان بيبقى فيه برضو غلط في الموضوع ده. مبيد النمل الأبيض مبيد مخصص، مش مبيد عام. يعني مش هشتغل مبيد صرصار، مش هشتغل بمبيد نمل. ليه؟ لما تيجي تشتغل حضرتك كمهندس في مكان وليكن مثلا شركة مقاولات، الشركة تجبرك انك انت تشتغل بمبيد متخصص للنمل الابيض. كويس. تمام. يبقى بيخلينا نروح لموضوع ان انا مش هقدر اشتغل باي مبيد غير مبيد متخصص بتاع النمل الابيض. تمام. عشان بس اللغط اللي بيحصل، انا ممكن اشتغل باي مبيد الصرصار بيجيب نتيجه معايا والكلام ده. ما كانوش عملوا مبيد متخصص. لو الموضوع كده، لو الموضوع ان انا باي مبيد ممكن اشتغل، ما كانوش جابوا مبيد متخصص وعملوه. انا هكتب لكم دلوقتي اسم الماده الفعاله بتاعت المبيد علشان نعرف احنا بنشتغل بمبيد اسمه ايه او الماده الفعاله بتاعته ايه. هنعرف دلوقتي طريقه الشغل بالظبط علشان نبقى اكثر حرفيه فيها. تمام. هنتنقل لنقطه تانية. الدور التاني بيبقى فيه نمل ابيض. هقول لك لا، الارضي بس هو دايما اللي بيبقى مصاب، لانه قريب من التربه، فهو اللي بيبقى عرضه لنمل الابيض. طب انا لو عندي الدور التاني او التالت او الرابع وفي مشكله نمل الابيض، هقول لك السبب. لو انت
في الدور الثاني او الثالث مسقف السقف بتاعك خشب، ممكن يكون الخشب مصاب. تمام. طبعا احنا عارفين النمل بيحب السليلوز، فالخشب لو هو مصاب هينزل لك الاصابه من فوق مش من تحت. عاده احنا بنقول النمل اصابته من تحت لفوق، من تحت لفوق. تمام. طب في حاله لو من فوق لتحت يبقى المشكله جايه من السقف عندك. يبقى انت عندك فرق في تشخيص الاصابه. لو الاصابه جايه لك من تحت لفوق ده يبقى المشكله في التربه وطلعت كويس، يبقى من تحت لفوق يبقى الاصابه اصلا في التربه تحت وطلعت معاك. طب لو من فوق والاصابه نازله او الخط اللي احنا شفناه ده نازل من فوق لتحت يبقى الاصابه كانت في السقف. تمام. ونزلت لك من السقف الخشبي اللي احنا حطيناه. يبقى انا دلوقتي نصيحتي لصاحب البيت هيغير السقف ده، لان الاصابه احنا قلنا ده عباره عن مرض سرطان والعياذ بالله، فهيبقى ماسك في الخشب كله. تمام. طب في الحاله بتاعتي في ناس هتسالني طب هو الاصابه عاليه جت ازاي؟ هقول لك احنا اتفقنا ان الاصابه بطول الجدار. يعني هو دلوقتي في جوه عندي نمل ابيض بطول الجدار لكنه خامل مش نشط. في الحاله بتاعتي دلوقتي بتاعت النهارده هو بقى نشط كويس، فبنبدا نشتغل عليه بنفس الحفر من تحت. يعني هحفر في الارضيه على عمق 30 سم وهبدا اشتغل. تمام. تمام. نكمل مع بعض. المشكله بقى بتاعت سوس الخشب. اعرف ازاي ان ده سوس خشب ومش نمل ابيض؟ لما اتاكد كويس جدا ان انا مثلا في دور تاني وتالت ورابع واشوف مع الكشف الظاهري بتاعي ان مفيش جدران فيها مشكله، والمشكله الرئيسيه موجوده في الخشب اللي عندي او في الدواليب اللي عندي، وقتها بعرف ان ده سوس خشب مش سوس خشب مش نمل ابيض. كويس. النمل الابيض يا اما مصاب في الدور الاول، واحنا قلنا لو العلامه بتاعته اللي احنا شفناها دلوقتي على الجدار ده بيبقى نمل ابيض. لو ارتفاع تاني وتالت وجاي لي الاصابه من فوق لتحت ده بيبقى نمل ابيض جاي من السقف الخشب اللي هو انا داخل عندي سقف خشب ومحطوط، والسقف الخشب ده مصاب، يبقى بينزل لي في الحاله دي من فوق لتحت وبلاقي العلامه فعلا من فوق لتحت. تمام. ممكن جدا اكون شغال النهارده وبعد فتره زمنيه مثلا وليكن 5-6 شهور الاقي اصابه ثانيه اتجددت. ده مش معناه قصور في الناس اللي شغاله، لا، ده معناه ان المكان كان فيه اصابه رمه او نمل ابيض لكنها كانت خامله وبعدين نشطت، فبتيجي ترجع تاني تشتغل بنفس المنظومه اللي كنت بتشتغل بيها سابق. العمق المعين بتشتغل بيه اللي هو 30 سم، في ناس بتشتغل على 20 سم، في ناس بتشتغل على 25 سم. تمام. بتحط المبيد المتخصص، هكتب لك اسم الماده الفعاله المتخصص بتاع النمل الابيض، بتبدا تشتغل وتحقن الارضيه كلها او الفتحه اللي انت فتحتها، بعد كده بتقفلها تاني بالاسمنت الابيض، بتبقى كانك عادي خالص مش شايفها عندك في الارض. تمام.
كده مرة عشان نفهم انت بتقول ايه. تمام، احنا بنفحر ونشيل التراب اللي احنا فحرناه، يبقى الفتحة قدامي كده بالعمق 30 سنتي تحت الأرض. تمام، ده كله بيتسقي مبيد، وبعدين بقفل بالأسمنت الأبيض. بلاقي كل حاجة رجعت تاني، مفيش أي مشكلة عندي، وحتى ما باخدش بالي فين الفتحة، لأن طبعا احنا عندنا أبيض والأسمنت أبيض، فما بنحسش الفتحة أصلا كانت فين. دي حاجة. الحاجة التانية، واحنا بنحفر ناخد بالنا إن الحفر يكون متساوي، يعني كويس جدا، علشان الرخام ما يبص مني وهيتشقق ويتكسر. تمام، ناخد بالنا. تمام تمام يا جماعه، نفس الحفر اللي احنا شفناه جوه هنيجي برضو نحفره من بره، علشان نبقى احنا امنا داخل وخارج، عشان نلاقي نتيجه. انا كنت في الجزء ده من الداخل، باجي احفر من الخارج، يبقى انا دلوقتي عندي داخل وخارج، يبقى انا حصرت النمل ما بين جزئين. كويس. تمام. لو في معلومة عندك ما ذكرتهاش انا وعاوزها تعرفها، او في سؤال وعاوز تعرف اجابته، اسألني وانا هجاوب عليك. في حشرات معينة انت بتسألني مثلا عنها، انا مبقاش عارف انت بتسألني عن ايه بالظبط، وانت نفسك مبقاش عارف، انت بتشك ان عندك حاجات معينة او اشارات معينة، فانا بطلب منك صورة للحشرة، بطلب منك عشان اعرف، عشان لما اقول لك اعمل كذا يبقى انا عارف انت هتواجه ايه بالظبط، ما يبقاش غلط عليا، ما يبقاش كتب يعني وصفت لك مبيد غلط. فانا عشان كده بكتب في التعليقات بتاعتي لو سمحت انا عاوز صوره، لو سمحت مثلا راسلني، لان هنا في التعليقات بتاعت اليوتيوب تقريبا ما فيش امكانيه ان انا اضيف صوره، فعشان كده بقول لك ضيفني عندي، راسلني على الفيسبوك علشان ابدا تشوف الصوره واعرف ايه عندك بالظبط، واعرف اشخص لك العرض اللي عندك. تمام. شكرا جدا، واسف اني طولت عليكم. ولو سمحت بعد اذنك، لو انت مشترك جديد او لو انت داخل زاير جديد، اسف، اشترك في القناه، فعل زر الجرس. لو في اي سؤال اسالني وانا هجاوب عليك. دلوقتي يا جماعه نشوف المرحله الثانيه، حقن المبيد. تمام، الفتره اللي احنا فتحناها هنبدا نحقن المبيد بكميه مناسبه، اللي بيها هتتشبع كميه كبيره جدا من الارض تحت داخل البيت، وهنبدا نعرف بعد كده خارج البيت نفس الموضوع، عشان نحاصر الرمة ما بين طرفين. Your boss is attempting to reach you on your cellular device. Your boss is attempting to reach you. دي المرحلة التالتة اللي احنا بنقفل بيها الفتحة اللي احنا فتحناها بالأسمنت الأبيض. وكده يبقى الموضوع اكتمل. 3 مراحل: مرحلة فتح، مرحلة حقن، مرحلة قفل. تمام، لو بصينا من بعيد مش هنلاقي فين الفتحة اللي احنا فتحناها. تمام، هو ده الشغل المظبوط. شكرا ليكم.